السلام عليكم. اليوم غادي نديرو تمرين تطبيقي ديال الاستيماسيون. ديجا شفنا الريزومي. On suppose que la glycémie appelée aussi taux de sucre ou taux de glucose dans le sang suit une loi normale. Dans une usine de fabrication de tartes, on a prélevé un échantillon de 15 employés. اش كتعني لينا هاد 15؟ يعني n 15 ayons de mesures disponibles de glycémie gramme par litre. Les résultats sont résumés dans le tableau suivant. عطاونا هاد الطابلو فيه هاد الريزولتا، يعني هاد الريزولتا اشنو كيديرو، شنو كيعنيو لنا؟ كيعنيو لينا اكس اي، حيت كاين اللي غيسحابو بلي هاد السطر الاول هو ان اكس اي والسطر الثاني هو ان اي. لا، راه كله اكس اي. صافي. السؤال الاول: déterminer une estimation ponctuelle de la moyenne. يعني غادي نحسبو لا moyenne. Une estimation ponctuelle de la moyenne du taux de glycémie. Alors هنايا ديجا شفنا لا moyenne كيف كتحسب. l'estimation ديال moyenne هي x بار كيساوي 1 على n في لا somme ديال x i. n عندنا هي 15 في لا somme ديال x i هي غادي نجمعو 0.5 زائد 0.6 زائد 1 زائد 1 25 غادي حتى لاخر عدد عندنا. فوالا هادشي اللي دارو x بار. دونك déterminer estimation ponctuelle ديال moyenne هي تطبيق القاعدة تطبيق في المجموع عطانا 0.9753. السؤال الثاني: déterminer une estimation ponctuelle de la variance du taux. دونك هنايا يطلبوا منا l'estimation ponctuelle ديال la moyenne وهنايا ديال la variance. دابا غادي نحسبوا la variance. فوالا la variance échantillonnale هاكي كنحسبوها 1 على n moins 1 لا somme ديال x i moins x بار كلشي او كاري. الوغ 1 على n moins n عندنا هي 15 امبلوي نقسم منها 1 هي 14. لا somme ديال x i راه عندنا في داك الطابلو، غادي نعاودو داكشي من الاول رقم برقم ناقص x بار يلا حسبناها وغادي نرفعو كلشي او كاري. هادشي اللي دارو. دونك القاعده تطبيق صافي. راه قلت لكم الستاتيستيك ديال القاعده الا نعرفوها ونعرفو نخدموها صافي. دونك 1 على n moins 1 هي 1 على 14 و x هي داك المهم فوق غادي من 0.5 حتى لاخر عدد عندنا اللي هو 0.73 وغادي كل واحد غادي نقسم منه لا موين وغادي نرفعو كلشي او كاري. لا موين خرجت لينا هي 0.9753 على الاخر. دونك الفاريونس اللي كتخرج لينا هي 0.1485. السؤال الثالث قال لك déterminer un intervalle de confiance pour la moyenne du taux au seuil de 10%. أول حاجة هاد التو دو سي ديال 10%، هاد 10% هي ألفا، يعني ألفا كيساوي 10%. ما كنخليوهاش بالمية، كنحولوها كتولي هي 0.01. دونك قلت أنا 0.01 راه هي 0.1 غير غلط. غادي نشوفو شنو غيخصنا في الانترفال دو كونفيونس. دونك عندنا بزاف ديال الانترفال دو كونفيونس. عندنا هذا في هاد الحاله وعندنا هاد الحاله وعندنا هاد الحاله وعندنا هاد الحاله. اش من واحد غادي نستعملو؟ دونك اول حاجه كنشوفو واش عندنا هذا ماشي اللي كاختي ديما كنقول لك اختي الفاريونس واش كوني ولا انكوني. دونك هاد التمرين ما عطاناش الفاريونس، عطانا غير ان ولا ما عطاناش الفاريونس هنايا. دونك ما عطاناش الفاريونس، دونك غادي نمشيو لهنايا. دونك سي الفاريونس اي انكوني، دونك غادي نمشيو بهاد المراحل. ولكن انكوني، ولكن واش ان كبر من صغر من 30 او لا ان كبر من 30. دونك عطاونا شحال امبلويي 15 امبلويي يعني صغر من 30. دونك غادي نتبعوا هاد المراحل. الانترفال دو كونفيونس غنوصلوا ليه هو هذا ان شاء الله. دونك اول حاجه غادي نكتبوا اللي راه اول حاجه راه عندنا ان صغر من 30
يعني باش نعرفو راسنا علاش غنخدمو نكتبو هادي وغادي نكتبو هاد القاعدة اون جينيرال، هادي خصها تكتب. وخصنا نعرفو بلي راه هادشي كيسوي لوا دو ستودنت، يعني غادي نخدمو على طابل دو ستودنت، والطابل دو ستودنت غادي نشوفو فيها هادي ان موان ان، ني كيساوي ان موان ان، غادي نشوفها في الطابلو ان شاء الله. فوالا اول حاجه كتبو بلي راه عندنا ان صغر من 30 خصنا باش نعرفو علاش كنخدمو. لا فورمول دو كور اللي شفناها هي اكس بار موان لا موين على ليكارتي على الغاسين ديال ان، بلي راه سوي لوا دو ستودنت ان موان ان تي ان موان ان افيك ني. ديجا قلنا بلي راهي ان موان ان، هادي قاعده هي 14 دوغري دو ليبرتي، دونك هاد 14 كتمثل دوغري دو ليبرتي. الفا عطاوها لينا قالك 10%، دونك ما كنخليوهاش بالمية، خصنا ضروري نحولوها هي 0.1. الوغ الكوانتي ديال تي الفا على جوج كيفاش داروا ليها؟ فوالا هذا هو الطابلو دو ستودنت. عندنا الفا وعندنا هادي الفا شحال عندنا هي 0.1 وني هي قلنا 14 دوغري ان موان ان، دونك غادي نمشيو حتى ل 14 هي 1.7613. فوالا هي 1.7613. صافي دابا ملي لقينا دابا علاش دزنا من هادشي غير باش نخدمو لانترفال دو كونفيونس، غادي خصنا تي الفا على جوج، دونك خصنا نحسبوه ضروري نعرفو شحال يخرج لنا عاد باش نطبقو العلاقه ديال انترفال دو كونفيونس. اكس بار حسبناها ناقص تي الفا على جوج، ها هي الفا على جوج. ليكارت تيب غادي نجبدو من هاد الفاريونس اللي حسبنا، الفاريونس الغاسين ديالو. فوالا هذا تا هو عندنا فاريون ليكارت تيب. غاسين ان عندنا ان هي 15 لومبلويي غاسين ديالها، و فوالا يعني نفس هنا كيتبدل غير لو سين، هنايا موان وهنايا بليس. دونك التعويض كيعطي هاد اللي حتى ردوا البال هذا راه ماشي كلو عدد، راه هنايا كاين واحد الفاصله، يعني انترفال، يعني هذا بوحدو وهذا بوحدو، مجال كيتسمى انترفال دو كونفيونس، يعني واحد المجال بين معطوفتين العدد فاصله واحد العدد، هذا راه ماشي كلو عدد. دونك هذا بوحدو عطانا حسبناه عطانا 0.8، وهذا حسبناه بوحدو عطانا 1.15. السؤال الرابع قالك on suppose que la variance de la population est connue. عطاونا la variance، déterminer la loi de la moyenne échantillonnale. دونك في هاد الحالة دابا عطاونا la variance، يعني قالك la variance est connue. دونك كنا خدامين هنايا ان كوني وكتبنا في هذا المجال ديال ان صغر من 30. دابا قالك فرضا الا خدمنا هذا ماشي لي كارتيب، ديما كنقول لي كارتيب، الا خدمنا في الفاريونس كوني عطاو لينا شحال كتساوي 2.25. قالك ديتيرميني لا لوا دو لا موين ايشونتيونال، هي هادي، حيت ما طلبوش ما غاديش نكتبو هادي حيت ما طلبوش منا الانترفال دو كونفيونس باش نكتبوه، طلبوا منا غير ديتيرميني، وهذا لا ما غاديش نحسبوه، قالك غير كتبوه ما قالكش كالكولي. دونك voilà, on suppose que la variance de la population est connue, هي 2.25. Déterminer la loi de la moyenne échantillonnale, غير déterminer. Suit loi, donc les variables x, y suivent la loi normale, les paramètres ديالهم هادو و variance كيساوي 2.25. donc عارفينها كوني. alors x bar suit loi normale البارامتر ديالها، دونك
مباشرة كنكتبو داكشي اللي عندنا في الملخص، داكشي اللي غاية في التطبيق. سوي لوا نورمال دي بارامتر 0 1. دونك آخر سؤال. Donnez la taille minimale de n pour que l'intervalle de confiance soit au niveau de 95%. يعني ألفا ولات هي 95%، دونك خصنا نحيدو في 100 ونحولوها هي 0.95 et l'amplitude inférieure أو 1. غنشوفو هاد l'amplitude كيفاش كنديرو ليها. دونك نعاودو السؤال اش مطلوبو منا. دوني لا تاي مينيمال، دونك خصنا نقلبو على لا تاي باش كنرمزو ليها ب n. دونك لا تاي n voilà de n pour que l'intervalle de confiance soit au niveau voilà. دونك غادي ناخدو l'intervalle de confiance الا كنا عارفينو راه منو غادي نجبدو هاد l'amplitude. دونك بويسكو حنايا عارفين لا فاريانس، دونك l'intervalle de confiance غادي يكون هو هذا، ولكن حنا ما بغيناش l'intervalle de confiance، بغينا نخدمو بلون إلا نحاول نعرفو l'intervalle de confiance ومنو نجبدو العلاقة ديال l'amplitude. l'amplitude راه كيكون هذا ناقص هذا بي ناقص أ، راه ديجا شفناه في الفيديو اللي قبل. فوالا دونك كناخدو l'intervalle de confiance إلا كنا عارفينو راه مزيان. l'amplitude إيكال قلنا هي هاد بي ما أ، بي فوالا ناقص هنايا يساوي، نحيدو هنايا المعكوفات ندخلو ناقص، دونك ناقص إكس بار زائد زد، المهم زائد هاد العدد. دونك ناقص إكس بار مع زائد إكس بار غادي يمشيو، غادي يبقى لي هذا زائد هذا كيساوي جوج من هذا جوج من هذا. ملي عطاونا في لي دوني بلي لامبليتود انفيريور ا واحد، ودرت في واحد الفيديو يمكن في لي فاريابل الياتوار كنت شرحت هاد انفيريور ا واحد يعني راه صغر من واحد. دونك فوالا هادشي اللي كاين. دونك لامبليتود هاهي لقينا اش كتساوي. دونك بويسكو لامبليتود انفيريور من واحد الوغ كنكتبوها على هاد الشكل أصغر من أو يساوي واحد. دو لامبليتود فوالا اش كنخرجو دابا هنايا فين هو اشنو كنخرجو هاد غاسين ديال ان، هادي اللي بغينا نخرجو غاسين ديال ان حيت هي لا طاي، وباش نحيدو الغاسين غنرفعو او كاري واش تبقى لينا ان. دونك هي جوج فوالا. المهم خرجنا هنايا جذر ان من الطرف الاخر، دونك باش نحيدو الجذر رفعنا او كاري باش تبقى لينا هنايا ان، وهنايا كيف رفعنا هاد الطرف او كاري حتى هاد الطرف غنرفع او كاري. عندكم كنساوي لي هذا نرفع او كاري وهذا لا، راه فيجون كيترفع او كاري. دونك افيك ليكارتيب 1.5 منين جبناه فوالا عطاو لنا ديجا في دوني باش قال لنا فاش عطاونا باش نشوفوا لوا نورمال، حيت دابا راه كنخدموا على لوا نورمال يعني خصنا نكونوا عارفين الفاريونس. دونك كنرفعوها او كاري، كنرفع الجذر اعتذر كناخدو الجذر باش نحيدو الاو كاري هنايا. دونك عكس فوالا هاي عرفنا هاد 1.5 منين جات. دونك ديجا في المعطيات عطاونا لا فاريونس غنرفعوها الجذر مربع باش تعطينا لي كارتي، وغادي نحتاجو زد الفا على جوج. الفا هي 95% اللي غنحيدو في 100 0.95 على جوج. دابا هاد زد الفا على جوج خصنا نشوفوها في الطابلو، حنا نشوفو كيفاش غادي نديرو ليها، غنشوفو كيفاش دارو غادي راه جبدوها من الطابلو، حنا نشوفو كيفاش دارو. اشنو كنديرو واحد باش اشنو خصنا نشوفو في الطابلو. تبعوا معايا هادي خصنا نكونوا عارفينها، هي اللي غادي نمشيو نشوفو في الطابلو، هادي بحال قاعده خصنا هي غنشوفو بها في الطابلو، هي واحد ناقص الفا. الفا عندنا هي عطاونا 95%، 95%
غنحيدو ما غاديش نخليوها بالمية، غادي نحولها هي 0.95. شحال غيخصنا باش تولي لينا 1%؟ دونك 0.95 حتى الواحد، ماشي في المية، المهم حتى الواحد. دونك يخصنا 0.05. دونك 1 - 0.05 على 2. دونك هاد الألفا ها ملي جبناها، دونك نعاود 95% كنحيدو في المية كنحولها هي 0.95. شحال غيخصها باش تولي لينا 1؟ تساوي 0.95 96 0.98 0.99 1. دونك خصها 5. 0.05 هاي على 2 اللي هي كيعطينا هاد العدد 0.9075. هاد العدد كنمشيو نشوفوه في طابلو ستاتيستيك ديال لوا نورمال، ماشي لوا ستودنت. فوالا ها هو لوا طابلو ديال لوا نورمال. غادي نمشيو نقلبو على 0.9006 يمكن. نمشيو نشوف العدد. فوالا 0.9075. 0.975. الناس اللي كيقولي كنتغلطي ولا شي حاجه راه حيت كنزرب 0.975. شوفوها في الطابل. فوالا طابل هنايا ديال لوا نورمال ماشي ستودنت. صافي حيت حنا دابا خدامين في الحاله ديال لوا نورمال. دونك تشوفوا 0.975. فوالا هاي تحت فيها كاع نيشان 0.975. دونك اشنو كنشوفو هنايا عندنا زد كنتمو داير اسقاط 0. فوالا دونك هذا هو العدد اللي لقينا. كنجيو نديرو ليه الاسقاط كنلقاو الزد ديالو هو 1.9. دونك 1.9 غادي نطلعو نبقاو طالعين تلقاو كيدير لنا التقاطع مع حتى 0.06. دونك 1.9 زائد 0.06 هو منين جابو هذا العدد اللي قلت لكم راه غنشوفوه في الطابلو هو 1.96. دونك نعاودو نرجعو للسؤال كنقلبو على لاطا، يعني ان كبر من حسبنا هنايا 2 هذا حسبناه يعطينا هو 34.57. فوالا دونك هذه هي لاطاي هي 34.57 وما خداوها تقريبا 35 باش متبقاش ديك الفاصلة باش تكون زعما اكزاكت. هادشي اللي كاين في هاد التمارين. هانتوما كتشوفوا التطبيق قاعدة والتطبيق ديالها. كنتمنى يكون واضح.